السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام سكولين. اذا اليوم مع لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس ناسيونال اللي تحط في الغاتراباج ديال 2015 بيان سور ديال سيونس مات، اللي هو كيهم دائما ار ال سي فورسي. دونك التمرين غنخليه لكم في لا ديسكريبسيون. كنتمنى انكم تخدموه عاد تجيو تشوفوا لا سوليوشن. دونك الا بغيتو تشوفوا لا سوليوشن خليكم معنا. Alors, التمرين يقول on réalise le circuit électrique schématisé sur la figure 4 qui comporte un générateur basse fréquence qui délivre une tension sinusoïdale UAB, un conducteur ohmique de résistance R, 20 ohms, un condensateur de capacité C réglable, une bobine d'inductance L et de résistance RB 408. 1 voltmètre. Alors, on fixe la capacité du condensateur sur la valeur C et on visualise à l'aide d'un oscilloscope la tension UR entre les bornes du conducteur ohmique sur la voie Y1 et la tension UAB sur la voie Y2. On obtient l'oscillogramme représenté sur la figure 5. اللي كتشوفوها أمامكم. مزيان. Alors, identifiez parmi les courbes 1 et 2 celles représentant UR. مزيان. Alors هنايا إلا لاحظتوا هنايا الحل الوحيد باش نعرفوا هاد يعني ديفيرونسيو اونتر هاد لي كورب هادو هما لي ماكس. شكون اللي غيوصل للماكس؟ يعني شكون هو اللي عنده الماكسيموم ديالو يو ام ماكس ديالو، الوسع ديالو، لومبليتود. الوغ غنجيو هنايا ونقولوا دونك 1. Alors, on sait que عندنا UM كتساوي هي Z fois IM. دونك هذه علاقة اون ريلاسيون يعني اللي كنخدموا بها، وكنعرفوا عاوتاني ان سور لوا دوم عندنا هذا الشيء هذا قانون اوم. الوغ هذه كونستونت، دونك الا كانت يو ار ماكسيمال فبيان سور اي اللي غتكون ماكسيمال، وهاد ار هادي راها اي لي كونستونت. الوغ هنايا اي ماكس. الوغ l'intensité qui circule dans le circuit c'est la même، يعني عندنا la même IM، وبالتالي فإن Z و R la comparaison entre هاد les deux facteurs هو اللي غي يديفيرونسي، هو اللي غي trancher qui est qui représente la courbe 1 et la courbe 2. Alors, on remarque que عندنا RB، وبالتالي فكنعرفوا أن Z المينيموم ديالها la minimum valeur هي R plus R، وبالتالي فإنها strictement كبر من R. دونك يعني هذه كنحصلوا عليها في لا ريزونانس حالة الرنين. دونك غتكون عندنا UM strictement supérieur à UR max، وبالتالي alors شكون هي اللي صغيرة فيهم؟ هي 2 ولا هي الان؟ alors الان هي الصغير، وبالتالي donc 1 représente UR de T. Question suivante. Déterminer la valeur de l'impédance Z du circuit. Alors هنايا نقدروا نستعملوا هاد العلاقة دي UM كتساوي Z fois IM. دونك نقولوا ليهم بلا عندنا Z كتساوي هي UM على I max avec. دونك UM نقدروا نجبدوها من لا كورب غرافيكمون، ولكن بالنسبة لهاد I max غنوجدوها من هادي، حيت غنوجدو حتى UR من لا كورب. دونك غتكون عندنا I max كتساوي هي UR max sur R.
يعني أن الزد دابا شحال غتساوي؟ هي يو ام مقسمة على يو ار مضروبة في ار. كتكون عندنا زد كتساوي هي يو ام فوا ار على يو ار، بيان سور يو ار max. Donc graphiquement, on trouve que alors UM, donc il y a 1 2 on a 3 volts pour 2 carrés, donc 3 fois 2 il y a 6. Pour UR on a 2 carrés, donc il y a 3. D'accord. وبالنسبة ل R c'est 20. Graphiquement UM كتساوي هي 6 فولت. UR max كتساوي 3 avec R كتساوي 20 ohm. دونك دابا نقدروا نحسبوها. زد كتساوي هي 6 فوا 20 مقسم على 3. 120 مقسم على 3 هي 4. 40 اوم. Bien. Écrire l'expression numérique de l'intensité T du courant circulant dans le circuit. Alors, I غتكتب تقريبا بحال la tension على هذا الشكل هذا، حيت حتى هي il est en fonction du temps. Donc c'était la question 1.3. 1.3. Alors عندنا I de T كتساوي هي I max fois le cos ديال 2 pi fois n fois T plus la phase phi de I. Donc ce qui nous demande هي أننا on détermine I max n et phi de I. Donc I max كتساوي هي UR max sur R، يعني أنها كتساوي شحال؟ كتساوي 20 عفوا هي 3 sur 20. 3 sur 20 c'est 0,15 ampères. N. Alors N نقدروا نحدوها la période بعدا. Donc la période عندنا 1 2 3 4 وعندنا 1,25 لكل pour 2 carrés. Donc 4 fois 1 25. Alors T0 تساوي هي 4 fois 1 25. Ça veut dire que T0 تساوي 4 fois 1 25 هي 5. 5 millisecondes bien sûr. Bien. Alors N من هنايا غنوجدو N. Donc عندنا N 0 كتساوي هي 1 sur 5 10 la puissance moins 3. Ça veut dire que 1 0 كتساوي. Alors غنديرو هي 5 10 la puissance moins 3 هي هذه، وغنديرو ليها العكس هي 200. عقلتش عليها دونك راه كنا حسبناها قبيله مشات لي من بالي. دونك هرتز مزيان. الوغ شنو بقى لنا؟ بقات لنا في، دونك اهم حاجه اللي هي في. الوغ بالنسبه لفي كنعرفوا ان في كتساوي هي لا فاز ديال U moins لا فاز ديال I.
وسوا كتكون كبر أو صغر من زيرو على حساب واش U واش هي en phase en avance de phase sur I ولا العكس. دونك في هاد الحالة عندنا حنايا واخا قبل من هذاك الشيء دونك كنعرفوا أن في أصلا كتساوي هي 2 بي فوا طو sur T0 sur T0. D'accord, sur T0. Bien. Donc, هاد طو هادي alors طو c'est la différence entre la courbe 1 et 2. Ça veut dire quoi la courbe 1 et 2 يعني هي la différence entre la courbe qui représente la tension ou la courbe qui représente l'intensité. Alors بالنسبة للintensité فمن هاد العلاقة هادي R راها constante donc المنحنى la courbe ديال UR راه il est pratiquement يعني presque هو la courbe ديال I. donc بحال تقريبا غير هو مفرقين ب R اللي هي كونستانت وبالتالي فإلا هضرنا على لا كورب ديال يو ار بحال هضرنا على الكورب ديال اي ام ديال اي بيان سور. دونك هذاك الشيء هاد دو هذا هو اللي غيريبريزونتي لانتونسيتي. الوغ غنمشيو نشوفو لا ديفيرونس ميبيانيا غرافيكمون شحال نقدروا نوجدوها. دونك الوغ من هنا من الماكس ديال هادي حتى الماكس ديال هادي الفرق ما بيناتهم هو un seul carré و un seul carré هو 1,25 sur 2 يعني أن طو فهي كتساوي هي 1,25 sur 2 كتساوي هي هي 0,62 ميلي سكوند. مزيان دونك دابا نقدروا نحسبوا فيه. داكوغ الوغ في شحال غتساوي لينا دابا هي 2 بي فوا 0,62 ديفيزي بار 5 ما غنحاولوش ميلي سكوند بجوج السكوند بجوج ونخليهم بحال هكذا باش تختزلوا. دونك في غتساوي الوغ 0,62 غنضربوها في جوج وغنقسمو على 5 غتعطينا 0,25 اللي هي 1 sur 4 مع هاد بي تولي هي بي sur 4. دونك قلنا بلا U عفوا قلنا بلا U est en avance de phase sur I. Ça veut dire que phi خاصها تكون supérieur à 0 يعني positif. Bien. Ou d'autre part عندنا phi ديال la tension égale à 0 et phi ديال U égale à 0. Donc شنو غيكون عندنا؟ alors phi ديال U moins phi ديال I فهي غتساوي phi moins phi ديال I. مزيان و phi ديال I يعني هاد لا فالور ابسولي كتساوي هي بي sur 4. دونك عندنا moins phi ديال I كتساوي هي بي sur 4. الوغ قلنا بلا في خاصها تكون بوزيتيف هاد في هادي لداخل غتكون بوزيتيف وبالتالي هنايا عندنا هاد الموان ça veut dire que الا بغينا في شحال كتساوي الوغ خاصها تساوي شحال خاصها تساوي موان خاصها تساوي موان هاد في هادي اللي لداخل خاصها تكون موان بي sur 4 باش موان مع هاد موان تولي بوزيتيف
يعني خاصها تساوي موان بي سور 4. دابا إلا كانت عندنا هاد U هادي اون افونس دو فاز، فغتكون عندنا هاد اللي لداخل هادي موان مع هاد الموان باش تكون بوزيتيف. دابا كون كانت عندنا إي اللي هي اون افونس دو فاز، شنو غتكون؟ غتكون خاص هادي تكون سالب، خاص تكون نيجاتيف، وبالتالي في هاد في إي غتكون بوزيتيف باش تبقى مع هاد الموان هادي. صافي. حنا كنشوفو دابا ماشي لا فالور ابسولي شحال كتساوي، راه هي لا فالور ابسولي راها توجور غتساوي بوزيتيف. حنا كندويو على الفي لداخل كيفاش دايره، في لداخل واش بوزيتيف ولا يعني فيه هي اصلا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هاد في ديال اي خاصها تكون موان بي سور 4 اللي هي نيجاتيف، باش مع هاد الموان هادي تولي بوزيتيف. صافي. الا درنا غير بي سور 4 راه الداخل كله غيكون اشنو؟ نيجاتيف. دونك غتكون في نيجاتيف. ما كندويش انا على خارج الفالور ابسولي، يعني ملي غنخرجوا على لا فالور ابسولي راه الي توجور بوزيتيف، راه ما كاينش نقاش. ولكن حنا كنتكلموا على الداخل. صافي. الداخل اللي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، على حساب حيت فيه خاصها تكون بوزيتيف الا كانت او اون افونس دو فاز. كنتمنى ان يكون واضح هذا الشيء هذا. الوغ دابا لا دوزيام بارتي ديال هاد ليكزارسيس. On fixe la capacité du condensateur sur la valeur C2 tout en gardant les mêmes valeurs de UM et de N. Le voltmètre indique alors la valeur UDB 3 volts. Montrez que le circuit est dans un état de résonance électrique. Alors UDB جوج الحوايج هنايا قال لك UDB. donc UDB هو la tension entre les bornes ديال UR ديال الكوندكتور اوميك. ثاني حاجه قال لك le voltmètre indique. Le voltmètre indique ça veut dire que هذا راه c'est une tension اللي هي efficace، توتر فعال. Montrer que le circuit est dans un état de résonance électrique. alors في الريزونانس شنو كيكون عندنا؟ في الريزونانس كتكون عندنا Z مينيمال، وبالتالي Z غتساوي هي R توتال، دونك هي R plus R. alors R plus R هي 20 plus 8,3، يعني أن Z خاصها تكون تساوي هي 28,3 أوم. إلا لقيناها كتساوي 28,3 أوم فرحنا في لو كا ديال لا ريزونانس. الوغ غنكتبو أن عندنا U دي بي كتساوي هي العلاقة عادي R فوا I، واخا. وعندنا العلاقة حتى هي اللي عادية UM كتساوي هي Z فوا I max. مزيان. مع I شحال كتساوي en fonction de IM، فهي كتساوي IM sur racine de 2. هذه علاقة ديالنا، يعني ما لا دخل للريزونانس فيها، وهذه حتى هي لا دخل للريزونانس فيها. دونك هذه غنعوضوا I ب I max sur 2. اشنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا هاد I max كتساوي الوغ من هاد العلاقة التحتانية هي UM على Z ومن هاد العلاقة الفوقانية الوغ IM غتكون هنا، دونك غتولي هي racine de 2 fois UR اللي هي UDB divisé par R. الوغ هادي هي I max ديالنا، دونك كتكون عندها هاد العلاقة بحال هكدا. دونك من هنا on peut tirer Z. دونك Z تساوي هي UM fois R على racine de 2 fois UR. الوغ دابا نحسبو Z. الوغ Z كتساوي هي UM اللي هي 6 fois 20 على racine de 2 fois 3. دونك 6 في 20 120 نقسم على 3 هي 40. الوغ هي 40 divisé par le racine de 2 هي 28,28.
يعني تقريبا هي 28,3 أوم. دونك حنايا في دونك le circuit est dans un état de résonance. Alors, dernière question, c'est détermine la valeur de L. Donc, je crois que cette القضية تكون un peu simple. علاش باسكو صافي كنعرفوا ان n alors قالوا لنا بلا n غتبقى فيكس، وبالتالي فإن n ديال الجينيراتور تساوي n 0 غتساوي هي 1 sur 2 pi l fois 2 pi l racine de l fois c, c'est c2. Donc l غتساوي alors l غتساوي هي درنا الرacine pi au carré fois c2 fois n0 au carré. Donc calculons L. Il y a 1 sur 4 fois donc pi نقدروا نديرو هي 10 fois C2 اللي هي 10 fois 10 à puissance moins 6 fois 200 au carré. Donc finalement L غتساوي هي alors غتساوي هي 4 fois 10 fois 10 à la puissance moins 6 fois 200 au carré تساوي هي 16 moins 1 ديالها donc 0,06 هي 62,5 ملي هنري. يعني كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا من هذا التمرين. هذا التمرين اللي هو يعني مهم جدا لصحاب سيونس مات. دونك الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.